السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. بما إن العرض الشهري الجاي للدبليو دبليو إي هو كراون جول، هيكون يوم 4 نوفمبر، فقلت أتكلم عن عروض كراون جول اللي فاتت ونشوف كانت عاملة إزاي وإيه الماتشات اللي كانت فيها، ونتكلم شوية عن عرض كراون جول. طبعا كراون جول بدأت في 2018 لما الدبليو دبليو إي عملت وقعت عقد مع هيئة الترفيه السعودية على عقد لمدته 10 سنوات. ان الدبليو دبليو اي تعمل عروض في السعوديه لمده 10 سنوات مقابل طبعا مبلغ من المال. فاول عرض عملوه في 2018 كان ذا جريتست رويال رامبل. ده كان اول عرض الدبليو دبليو اي تعمله في السعوديه. العرض اللي بعد كده في السعوديه هو برضو كان في 2018، كان كراون جول. فهنتكلم على كراون جول 2018. هم 4 عروض بس كراون جول اللي اتعملت لحد دلوقتي، والخامس اللي هو هيبقى اللي جاي يوم 4 نوفمبر. فهنتكلم عن الاربع عروض اللي فاتوا، وبعد الكلام عن العرض الجاي. في كراون جول 2018 كانت المباريات كالآتي ونتائجها. في العرض التمهيدي شينسكي ناكامورا كان بيلاعب روسيف على لقب ال WWE United States Championship، وفاز بالمباراة شينسكي ناكامورا. وخلونا نخش على العرض الرئيسي اللي كان فيه ساعتها بطولة الورلد كاب، لأني كان في 2018 كان فيه ساعتها كأس العالم. فالدبليو دبليو اي متعودة إن كل كأس عالم بتعمل بطولة كأس عالم ليها للمصارعين. كان في ربع النهائي موجود ريمستيريو ضد راندي أورتن، وريمستيريو فاز في هذه المباراة. في ربع النهائي الثاني كان زاميز بيلاعب جيفاردي، وزاميز كسب المباراة. في ربع النهائي الثالث كان سيس رولينز بيلاعب بوبي لاشلي مع ليو راش، كان داخل معاه وفاز في المباراة دي سيس رولينز. وربع النهائي الرابع والأخير كان دولف زيجلر، وكان داخل معاه درو ماكنتاير بيلاعب كيرت أنجل، ودولف زيجلر كسب. وكان في مباراة ما بين فريقين، فريق زبار المتكون من سيزارو وشيمس، وكان داخل معاهم بيج شو. وكانوا بيلعبوا النيو داي اللي كان بيلعب ساعتها كوفي كينغستون وبيج اي، وكان داخل معاهم اكزيفير وودز. كانوا بيلعبوا على لقب الدبليو دبليو اي سماك داون تاج تيم تشامبيونشيبس، واللي فاز في الاخر فريق زبار. في نص نهائي كاس العالم زاميز غلب ريمستيريو، ودولف زيجلر غلب سيس رولينز. كان في مباراة برضو ما بين ايجي ستايلز وسمو جو على لقب الدبليو دبليو اي تشامبيونشيب، وايجي ستايلز فاز بالمباراة. المباراة اللي بعد كده بروك ليزنر وكان معاه بول هيمن ساعتها، كان بيلاعب برون سترومان على لقب ال WWE Universal Championship، وفاز بروك ليزنر بالمباراة. أما في نهائي كأس العالم كان المفروض زاميز هيلاعب دولف زيجلر في النهائي، لكن شفنا إن شين ماكمان دخل مكان زاميز ولاعب دولف زيجلر في النهائي وفاز بالبطولة. فشين ماكمان فاز ببطولة كأس العالم. ونخش على المباراة اللي بعد كده والأخيرة والمين ايفنت. مباراة المين ايفنت اللي كان فيها دي جينيريشن اكس، شون مايكلز وتريبل اتش، كانوا بيلعبوا ذا براذرز اوف ديستراكشن، كين و ذا اندرتيكر، واللي فاز في النهاية دي جينيريشن اكس. فعرض كان كويس، وكان فيه برضو بطولة العالم كانت مدية طعم للعرض. لكن كبداية عروض كراون جول يعني بداية موفقة. بس لسه كانت الأول الدبليو دبليو إي بتعامل عروض السعودية إنها يعني عروض يعني محلية مش أكتر، ما كانش لسه بيحصل فيها تغيير للألقاب أو كده. لكن بعد كده الكلام ده بدأ يتغير. نخش بعد كده على كراون جول 2019. في العرض التمهيدي كان في باتل رويال متكون من 20 مصارع، فاز فيها في الآخر همبرتو كاريو علشان يقابل ايجي ستايلز على لقب اليونايتد ستيتس. أما في العرض الرئيسي كان في مباراة على بطولة الدبليو دبليو إي ما بين بروك ليزنر، وكان ساعتها البطل، مع كان داخل معاه طبعا بول هيمن. كان بيلاعب كين فالاسكيز، وكان معاه ساعتها ريمستيريو. وفاز في المباراة دي بروك ليزنر. المباراة اللي بعد كده كانوا عاملين مباراة تاج تيم تيرمويل على كأس العالم للزوجي. وكان بيلعب المباراة دي ذا او سي لوك جالوز وكارل اندرسون، كانوا بيلعبوا ذا فايكنج ريدرز ايفار وإيريك، واللي فاز في المباراة دي ذا او سي. كان في برضه مباراة فردية ما بين منصور وسيزارو، وفاز في المباراة منصور. كان في أيضا مباراة فردية أخرى ما بين تايسون فيري وبرون سترومان، وفاز في المباراة دي تايسون فيري.
اما مباراة لقب اليونايتد ستيتس تشامبيونشيب او لقب الولايات المتحدة اللي كانت ما بين اي جي ستايلز وكان معاه طبعا الاو سي، كان بيلاعب همبرتو كاريو اللي فاز في الباتل رويال، وفي الاخر اي جي ستايلز فاز بالمباراة. كان في مباراة اخرى فردية ما بين ناتاليا وليسي ايفنز، وناتاليا فازت بالمباراة، ودي كانت اول مباراة نسائية تتلعب في السعودية. المباراة اللي بعد كده كانت مباراة تاج تيم ما بين 10 مصارعين، كانت ما بين فريق هالك هوجان وفريق ريك فلير. فريق هوجان كان بيتكون من رومان رينز، ريكاشي، شورتي جي، مصطفى علي، وروسيف. فريق ريك فلير كان بيكون من راندي اورتن، شينسكي ناكامورا، كوربن، بوبي لاشلي، درو ماكنتاير. وفي الاخر فاز فريق هالك هوجان. اما في المين ايفنت كانت مباراة على لقب اليونيفرسال تشامبيونشيب، مباراة فولز كاونت اني وير ما بين ذا فيند بري وايت ضد سيس رولينز، وفاز في الاخر بري وايت. كان عرض يعني متوسط الى حد ما كانش فيه مباريات قوية زي العرض اللي قبليه، لكن كلنا شفنا نهايته لما ذا فيند فاز باللقب اليونيفرسال، وكان كله مستني اللحظة دي، فكان ختام كويس للعرض يعني. بعد كده ندخل على عرض كراون جول 2021. طبعا ما اتعملش في 2020 عشان الجائحة، ف 2021 تعال نشوف مبارياته. في العرض التمهيدي كان موجود مباراة ما بين ذا اوسوس جاي وجيمي ضد ذا هيرت بيزنس شيلتون بنجامين وسيدريك الكسندر، وفاز في الاخر ذا اوسوس. اما في العرض الرئيسي كان في مباراة هيل ان سيل ما بين ايدج وسيس رولينز، وفاز فيها ايدج. المباراة اللي بعد كده كانت مباراة فردية ما بين منصور ومصطفى علي، وفاز في الاخر منصور. المباراة اللي بعد كده كانت على القاب التاج تيم للرو ما بين ار كي برو، راندي اورتن وريدل ضد اي جي ستايلز واوموس، وفاز في الاخر ار كي برو. المباراة اللي بعد كده كانت نهائي بطولة كوين اوف ذا رينج ما بين زلينا فيجا ودودروب، وفازت في الاخر زلينا فيجا بلقب ذا كوين اوف ذا رينج. المباراة اللي بعد كده كانت نو هولدز بارد فولز كاونت اني وير ما بين جولدبرج وبوبي لاشلي، وفاز في الاخر جولدبرج. المباراة اللي بعد كده كانت نهائي بطولة كينج اوف ذا رينج ما بين اكزيفير وودز وفين بالر، وفاز بالمباراة اكزيفير وودز وخد لقب كينج اوف ذا رينج. المباراة اللي بعد كده كانت على لقب دبليو دبليو اي ما بين بيج اي البطل ضد درو ماكنتاير، وفاز في النهاية بيج اي. المباراة اللي بعد كده كانت مباراة ثلاثية نسائية على لقب الدبليو دبليو اي سماك داون ويمنز تشامبيون. كانت البطلة باكي لينش، كانت بتلاعب بيانكا بالير وساشا بانكس، وفازت في الاخر باكي لينش. اما مباراة المين ايفنت كانت ما بين رومان رينز مع بول هيمن، كان هو بطل اليونيفرسال، كان بيلاعب بروك ليزنر على بطولة ال WWE Universal Championship، وفاز في النهاية رومان رينز. يعني زي ما احنا شفنا ان WWE ما بتعملش ما بتغيرش ابطال في عروض كراون جول او عروض السعودية عامة، لكن مثلا يعني بيتوجوا بطولة كاس عالم، بطولة كينج اوف ذا رينج، كوين اوف ذا رينج، يعني حاجات ايه مش بنفس قوة الالقاب الكبيرة. لكن خلينا نخش على العرض الاخير وهو كراون جول 2022. المباراة الاولى كانت ما بين بروك ليزنر وبوبي لاشلي، مباراة فردية وفاز فيها بروك ليزنر. المباراة الثانية كانت على الالقاب الزوجي للسيدات ما بين دامج كنترول داكوتا كاي وايو سكاي ضد اسكا واليكسا بليس، وفاز في الاخر دامج كنترول. المباراة اللي بعد كده كانت مباراة قفص حديدي ما بين درو ماكنتاير ضد كارين كروس ومعاه سكارلت، طبعا فاز في الاخر درو ماكنتاير. المباراة اللي بعد كده كانت مباراة 6 مان تاج تيم ماتش ما بين ذا جادجمنت داي، فين بالور، داميان بريست ودومينيك ميستيريو، وكانت طبعا داخله معاهم ريا ريبلي. كانوا بيلعبوا ذا او سي، اي جي ستايلز ولوك جالوز وكارل اندرسون، وفاز في الاخر ذا جادجمنت داي. المباراه اللي بعد كده كانت مباراه فرديه ما بين برون سترومان واوموس، وفاز في الاخر برون سترومان. المباراه اللي بعد كده كانت على لقب الاندسبيوتد دبليو دبليو اي تاج تيم تشامبيونشيبس، القاب الزوجي الموحده ما بين ذا اوسوس جيمي وجاي ضد ذا برولين بروتس ريجي هولاند وبوتش، وفاز في الاخر ذا اوسوس. المباراه اللي بعد كده كانت لاست وومن ستاندينج ماتش على لقب الرو ويمنز تشامبيونشيب
كان ما بين بيانكا بالير وبيلي، وفازت في النهاية بيانكا بالير. اما المين ايفنت كانت مباراة على لقب الدبليو دبليو اي اندسبيوتد يونيفرسال تشامبيونشيب ما بين رومان رينز وكان معاه بول هيمن ضد لوغان بول، وفاز في النهاية رومان رينز. يعني كان عرض كويس، وشفنا في نهايته ذا بلاد لاين واقفين كلهم ومعاهم سولو سيكوا على المدخل وهم خارجين. وطبعا الصورة دي يعني كلكم فاكرينها. فدول كانوا عروض الكراون جول اللي فاتت. فهنشوف ايه اللي هيحصل يوم 4 نوفمبر في كراون جول 2023. لحد دلوقتي متحدد مباراتين فقط، وفي مباراة ثالثة يعني متوقع تتحدد قريب. المباراتين المحددين لحد دلوقتي سيس رولينز ضد درو ماكنتاير على الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، بطولة الوزن الثقيل. اما المباراة الثانية مباراة فيتال 5 واي على لقب الويمنز وورلد تشامبيونشيب، مباراة خماسية على بطولة السيدات ما بين ريا ريبلي، نايا جاكس، شينا بيزلر، زوي ستارك، وراكيل جونزاليز. دول المباراتين اللي متحددين لحد دلوقتي. واعتقد هيحددوا قريب مباراة ما بين رومان رينز وال اي نايت. هي لسه ما اتحددتش رسميا لحد وقت تصوير الفيديو ده، لكن كده كده هنزل فيديو قبل العرض واقول فيه توقعاتي. فانتظروا الفيديو ده، وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان تتابعوا الفيديو ده. لكن كتوقعات يعني للعرض من قبل ما مباراته حتى تكمل، متوقع ان هيكون عرض كويس، لان المباراتين المتحددين لغايه دلوقتي كويسين، والثالثه اللي قلت عليها برضو هتكون مباراه كويسه. وفي كلام ان لوجان بول هيرجع، شويه بيقولوا هيلاعب ريمستيريو، وشويه بيقولوا لا. يعني هنشوف ايه اللي هيحصل، لان لوجان بول موجود على البوستر بتاع العرض، وحتى موجود كمان بيانكا بالير، فمتوقع انها ترجع قريب. وبس ده كان فيديو النهارده. قولوا لي ايه اكتر عرض كراون جول عجبكم في الكومنتات. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو مش مشترك في القناة اشترك. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.